السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده هنعمل مع بعض كيكة الرواني او كيكة البسبوسة، حاجة كده جميلة جدا، تحفة خطيرة. لو جربتوها بطريقتي هتعجبكم جدا ان شاء الله. هشة ولذيذة وخفيفة، والشربات بتاعها مظبوط جدا زي ما انتم شايفين وانا بقطعها عاملة ازاي، خطيرة جدا. دايبة وحلوة. اول حاجة هنبدأ بيها هنسمي بالله طبعا، كوباية ونص سكر، وزيهم برضو كوباية ونص مية. نفس الكوباية بتاعت السكر هي نفس كوباية المية اللي هنحط فيها. حطيت كوباية ونص سكر وكوباية ونص مية، وبعد كده جبت ليمونة قطعتها شرايح بالشكل ده، وعصرت نقطتين كده ليمون عليها، وبعد كده هحطها على النار بالشكل دوت، واسيبها كده لحد ما السكر يدوب. اقلب فيها لحد ما السكر يدوب. اول ما السكر يدوب اسيبها كده لحد ما تفور بالشكل ده. بعد 10 دقايق بالظبط كده فورت بالشكل ده، اعد 5 دقايق بالظبط، وبعد كده اطفي عليها. بعد ب5 دقايق طفيت عليها كده السيرب يعني او الشربات اتظبط معايا كده وبقى جاهز. كده بقى هندخل بقى على المكونات بتاعت الكيكة. هنبدأ بالمكونات السائلة الأول: 4 بيضات، وكيسين فانيليا، وكوباية سكر، وكوباية زبادي، وكوباية نص كوباية زبدة على نص كوباية زيت، يعني نص كوباية زبدة ونص كوباية زيت. هنا حطيت 4 بيضات، ولو عندك البيض بتاعك كبير حطي 3. انا كان عندي صغير فحطيت 4 بيضات. 4 بيضات وكيسين الفانيليا وكوبايه السكر، وهسيبهم اضربهم كده شويه في الخلاط زي ما انتم شايفين كده لحد ما السكر يدوب معايا تماما. بعد كده نزلت بنص كوبايه زيت ونص كوبايه الزبده، يعني كوبايه زبده على زيت على بعضها، وكوبايه زبادي. هي نفس الكوبايه اللي بنعاير بيها، يعني موحده. الكوبايه لازم تكون موحده، ما نحطش كوبايه صغيره وكوبايه كبيره. اضربهم بقى بالشكل ده لحد ما البيض معايا الخليط كله كده. ضربت المكونات كلها السايله ببعضها، فضيت المكونات كلها السايله في البوله، وبعد كده جبت نفس الكوبايه اللي قست بيها الزبده والسكر والزبادي. هي نفس الكوبايه برضو، كوبايه دقيق نخلتها بالشكل ده، دقيق عادي متعدد من الاستخدامات. وبعد كده برضو نفس الكوبايه، كوبايه دقيق بسبوسه، وكيس بيكنج باودر، وذره ملح. يعني انا بس بنبه عليكم، الكوبايه هي اللي بنعمل بيها السمنه، بنعمل بيها الزبادي، بنعمل بيها الدقيق العادي، دقيق البسبوسه، هي نفس الكوبايه. هبتدي بقى اخلط المكونات كلها الجافه بقى في المكونات السايله مع بعض كده بالشكل ده. واهم حاجه اخلطها كويس قوي، واعمل من فوق من تحت كده زي ما انتم شايفين، اقلبها كويس عشان ميبقاش في اي دقيق مستخبي. بعد كده جبت صينيه مقاس 26 ودهنتها زبده، وفضيت الخليط كله. طبعا مشغله الفرن قبلها ب10 دقايق، وظبط الرف الوسطاني، ودرجه الحراره بتاعه الفرن حوالي 200 بالظبط. بعد كده اخبطها شويه كده، اطلع منها الهواء، وبعد كده ادخلها في الفرن واسيبها في الفرن حوالي 40 دقيقه بالظبط. هي اخذت معايا 40 دقيقه، او على حسب درجه الحراره بتاعه الفرن بتاعتكم ممكن تاخد 35 دقيقه او 5 او 40 دقيقه بالظبط. هي خدت معايا 40 دقيقه، طلعتها بالشكل دوت. اختبرتها طبعا بالسكينه، شايفين السكينه طالعه نظيفه ازاي وكويسه جدا. كده بقت الكيكه عندي ما شاء الله جاهزه. سبتها تهدى 5 دقايق. بعد ما سبتها تهدى 5 دقايق، طبعا كان الشربات عندي هنا دافي خالص زي رضعة البيبي كده. نزلت بقى بالشربات او السيرب بتاعي كله كده. ما تخافوش، الكمية مظبوطة جدا، مش كتيرة ولا حاجة. هي كيكة هتشربها. الكيكة بتطلع ناشفة شوية، لان طبعا فيها دي بسبوسه، فبتطلع ناشفه شويه. فلما بنيجي نحط عليها الشربات بتطرى وبتنفش تاني. فسبتها بقى تهدى كده بعد نص ساعة كده، وابتديت بقى اقطعها بالشكل دوت. هي المفروض تقعد اكتر من نص ساعة، انا سبتها نص ساعة صراحة. وبعد كده زينتها بقى بالجوز الهند، او الجوز الهند ده اختياري، ممكن تزوقها باي حاجة تانية، بس انا حطيت يعني جوز هند. وجوز الهند هنا عندكم اختياري براحتكم خالص. وقدمتها بالشكل ده، شايفين عاملة ازاي، خطيرة جدا. طبعا سبتها تهدى برضو تاني شوية، سبتها حوالي ساعة. وبعد ما سبتها ساعة ابتديت بقى ايه اقطعها، اطلع منها يعني الكيكة كده، اطلع منها قطع كده زي ما انتم شايفين. طلعتها كده، طلعت واحدة، وبعد كده قلت اطلع معاكم واحدة تانية قدامكم بالشكل ده. بتطلع بكل سهولة وبساطة. بص شايفين عاملة ازاي، خطيرة جدا. لونها ذهبي من فوق ومن تحت، واهم حاجه اللون بتاعها لازم تاخد لون كويس قوي من فوق، تدينا احساس ان انت تاكلي بسبوسه وكيكه، يعني كيكه وبسبوسه مع بعض. فهي دي كيكه الرواني، بتبقى خطيره جدا وحلوه قوي.
ما شاء الله جميله جدا، حلوه قوي وهشه والشربات بتاعها مظبوط. شايفين عامله ازاي من جوه؟ خطيره جدا. وهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو. ولو عجبتكم طريقتي في كيكه البسبوسه او كيكه الرواني ما تنسوش تدعموني بلايك وتشتركوا في قناتي، واشوفكم في وصفات كتير ان شاء الله. مع السلامه.